هلا، وشلونكم بنات؟ أخباركم؟ إن شاء الله يا ربي كلكم بخير وصحة وعافية. قبل كم يوم وصلني مكياج جديد من ألتا، طلبته أونلاين. هواية حابة أجربه وياكم، فراح نسوي مكياج صيفي وهادئ وبسيط. وطبعا مثل ما تشوفون الصورة، يعني بدون إضاءة، بدون فلتر، بدون أي شي، حتى تشوفون المنتجات على طبيعتها. والطريقة اللي راح أخلي بيها المكياج على بشرتي، تعرفون يعني هواي مرات من نخلي مكياج يتكتل يخطط، يعني مو صافي، تحسين المكياج مو صافي ومو نظيف. فهواية هواية أنا أدقق يعني بهذا الشي، فأشوفكم طريقتي والخطوات اللي أتبعها حتى يثبت المكياج على البشرة ويصير حلو ونظيف ويبقى على الوجه فترة طويلة. فخليكم وياي، جيبولكم أي شي تحبونه حتى تستمتعون وياي بالفيديو. أنا شي أكيد محضرة نسكافيه مالتي، لأن هسه الصبح عدنا. فيلا خليكم وياي وتابعوا الخطوات. قبل لا أبدي بالمكياج أنا مسوية عناية صباحية لبشرتي. الفيديو بالخطوات راح أخليه لكم بالتعليقات المثبتة، يعني مسوية روتين صباحي كامل ومصورة لكم الخطوات بالضبط بالفيديو. فهسه أول شي راح أبدي بالستينج سبراي. هاي طريقتي قبل لا أبدي بالمكياج حتى يصير المكياج حلو وثابت. السيتنج سبراي أخليه بالبداية وأخليه بالنهاية. يعني هسه أنا آخر خطوة بالروتين خليت كريم مرطب عادي، هسه راح أخلي السيتنج سبراي. يعني طبقة واحدة لا هواية، حتى يثبت المكياج. انتظر دقيقة واحدة. واللي بعدها راح أبدي بالبرايمر. هذا البرايمر راح أستخدمه من إلف. بنات، البرايمر ضروري ضروري على البشرة قبل المكياج. أول شي يثبت المكياج على الوجه فترة أطول، وثاني شي بالنسبة للي عندها مسامات هواية راح يفيدها، لأنه راح يعمل على تسكير أو تغطية المسامات، بحيث يكون المكياج حلو وناعم وصافي بدون مسامات، يعني حتى يخفي المسامات. فأنتي أي نوع تقدرين تستخدمين برايمر؟ اللي أستخدمها بيها 4% من النياسيناميد. بنات اللي عندها مسامات تستخدم منتجات تحتوي على النياسيناميد، تساعد على غلق المسام. فراح أسوي بهالشكل، يعني هذا إذا هاي تشوفون. طبعا هذا يكون مثل الجل، ويكون استيكي شوية، يعني شوية دبق احنا نقول. هي هاي الفكرة من عنده، حتى يساعد انه المكياج يبقى على الوجه فترة اطول. اتركه مدة دقيقة وبعدين اخلي فاونديشن. بالنسبة للفاونديشن راح استخدم هذا من كوفر جيرل، كلش حلو بنات. التغطية مالته مو فول كفر، يعني لايت، بس كلش حلو ومات. الرقم اللي استخدمه L40 ومات، يعني خاصة اللي بشرتهم دهنية هواية راح يفيدهم. ودائما اختاروا الفاونديشن اللي مكتوب عليه مات وأويل فري بالنسبة لأصحاب البشرة الدهنية. راح أوزعه كبداية. أبدي أدمج بالبراشز. بالفترة الأخيرة هواية أحب أستخدم البراشز بالدمج. اللي تحب تستخدم البيوتي بلندر براحتها، يعني ترطبيها شوية بالماء وبعدين تدمجين بيها، همينة حلوة. أو بالبراشز اللي تحب تجرب. هاي البراشز أنا أخذتها من الأمازون، هاي تجي سيت. هاي مال فاونديشن، هاي يكون شكلها يعني شوية مائل. وهاي مال بلاشر او الهايلايتر، وهاي مال كونسيلر. الماركة مالتها كلش حلوة وجربتها انا طبعا قبل هالمرة، ومسوين عليها هذا الأفر مسوينه. هذا تجي بيه 3 حبات، هذا تجي بيه 3 حبات، وهاي حبة واحدة، يعني هم خاليها وياها. هواية هواية حبيتها. شوفوا بنات شكلها تخبل، حتى البرش مالتها تجنن، شوفوها يعني فتشي خبل. هاي طبعا مال فاونديشن، هاي بس مال فاونديشن. طبعا الدمج يكون بهالطريقة هاي يا بنات، مو مسح، حتى لا المنتج يعني يروح كله بالفرشة بهالشكل، انه متكتل او شي، بالعكس ناعم.
أنا الفاونديشن يعني عندي عقدة من عنده، مو أي نوعية تعجبني. يخبل طبعا ناعم وما بي أي تكتل ولا أي شي، يعني ما أعرف إنه السبب الفاونديشن هو زين أو البرشية زينة. وراح أستخدم الكونسيلر من نيكس. أحب دائما أخلي المنتج أول شي على إيدي وبعدين بالبرش أدمج، أو حسب طريقتكم إذا أنتوا تحبون بالبيوتي بلندر. وأهم شي إنه أنتي مسوية روتين عناية صباحي ببشرتك، مرطبتها، ما بيها وبر أو شعر، حتى يكون المكياج صافي وحلو. فلازم أكو شغلات خطوات تسويها قبل المكياج حتى يطلع مكياجك حلو ونظيف. استخدم البلاش، الكريم بلاش من إلف، بس إنه لازم تخلين كمية يعني هواية حتى يبين اللون. ما أعرف إنه أنا هذا اللون اللي ماخذته فاتح فما أعرف، بس هو يعني anyway جدا حلو ويثبت على الوجه. شوفوا بنات، روعة روعة، كريمي. العين راح استخدم هاي الألوان الصيفية تجنن. شوفوا بنات، عاجبني هواية استخدم أخضر فاتح، يعني أدمج بين هذا وهذا. هذا شوي على زيتوني وهذا همينه حلو. هذا شايني بشمر يعني لمعة بيه، وهذا مات. إلف راح أخليه على خط خفيف، يعني شلون الآيلاينر بس مو آيلاينر. من كمية الكحل الموجودة هسه أشوفكم الطريقة. شوفوا بنات هنا شوي ثخنتها. بنات كملت دمجت الكحل اللي خليته يا دوب خط رفيع على جذور الرموش، حتى ينطيني لوك حلو يعني ولون حلو للعين. هسه راح اخذ بقلم الكحل وهاي الفرشة. شوفوا بنات تكون بهالشكل، هاي بيها شوية من قلم الكحلة. شوفوا بنات تكون فرشة رفيعة ناعمة بهالشكل، يعني بس مجرد اخلي زاوية. شوفوا بنات تنطيه يعني سحبة بسيطة للعين بهالشكل، يعني شوية يا دوب. راح استخدم نفس البراش اللي خليت بيها الشادو، شوية بس احدد تحت العين. حتى لو اكو شوية زايد بعدين راح اثبت لتحت العين باللوس باودر او الستينج باودر على كامل الوجه. راح اثبت بيه بس تحت العين. انتو اذا استخدمتوا الفاونديشن بلمعة يكونوا لمعة قوية، فحتى يكون احلى ويثبت اكثر استخدموا عليه الستينج باودر على كامل الوجه. بس راح استخدم هاي الباف من إلف، هواية احبها الستينج باودر. وراح استخدم المسكارا من اسنس، هواية حلوة. شوفوا بنات الفرشة مالتها شلون يعني كبيرة، هاي تكثف الرموش. يعني الرموش فعلا تغير الميك اب بالكامل وخاصة شكل العين. فإذا ما استخدمتي رموش صناعية حاولي إنه تكثرين من المسكارا لأنه تغير المكياج بالكامل. بعد ما كملت المسكارا حسيت إنه لازم أضيف هاي الإضافة. عندي هنا قلم أخضر بنات، آيلاينر أخضر، راح أخليه في حركة بسيطة العين تعطيها جمالية أكثر. كملت من العيون، هواية حبيتها. راح أجي للشفايف، راح أستخدم هاي الحمرة من جوفياز، هواية أحب هذا البراند، يعني شغلاتهم تجنن روعة. وهذا اللون اللي اختاريته، شوفوا يعني الباكجينج مالته. راح استخدم هذا اللون النود. الفترة الأخيرة هواية أحب أخلي الليبستيك أو الحمرة بدون أي تحديد، يعني أحس ينطي لوك أكثر طبيعي للشفايف.
يعني شوفوا لي اللون يجنن، قوام مالته كريمي ومات، ويعني حتى هي الشكل الحمرة مالتها انتي تقدرين تتحكمين برسمة الشفايف. الخطوة اللي قبل الأخيرة، هنا أنا حبيت شوية أضيف باودر بلاش، وبي لمعة هو أصلا، فما راح أحتاج إنه أخلي هايلايتر، وأصلا يعني مكياج صباحي فما أحتاج الهايلايتر يبين الميك اب أوفر. فراح أستخدم هاي، هنا أنا عندي درجات ويا الشمر، شلون انطاني لمعة حلوة، الخد شلون صار مرفوع ومشدود. ودائما حاولي من تخلين البلاش سواء باودر او كريم على كيف، يعني بطريقة الطبطبة، مو تسحبين هواية، ويعني لانه الطبقات احنا اللي خليناها راح تخرب، خاصة الفاونديشن راح يتكتل احتمال اذا خليتيه بطريقة السحب، يعني تسحبين ضغط ضغط حيل، فراح يخرب الفاونديشن، واحنا ما نريد هذا الشي يصير، نريد يبقى واو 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 يخبل. يعني هسه من اخلص راح اصور لكم اياه بدقة، راح تشوفون شلون حلو وناعم وسموذي. اخر خطوة اللي هي البلاش، اخليها على كامل الوجه. هواية هواية حبيته، يعني روعة روعة. اخر شي طبعا لازم السيتنج سبراي حتى يثبت لي المكياج بالكامل. ولهنا وصلت وياكم لنهاية الفيديو، إن شاء الله حبيتوا المكياج وحبيتوا اللوك الأخير، واتبعوا نفس الخطوات والنصائح اللي قدمتها لكم بالفيديو، وشوفوا مكياجكم شلون راح يصير حلو ومرتب وناعم بدون أي خطوط وبدون أي تكتل. ولا تنسون تخلولي لايك إذا حبيتوا الفيديو، وأحب هواية بنات أسمع آراءكم على نوعية الفيديوهات اللي تردون أقدمها لكم واللي تردون تشوفوها بالأيام الجاية إن شاء الله. فكتبوا لي شنو عندكم أفكار، وإن شاء الله أنا اللي أقدر عليه إن شاء الله راح أسويه وأقدمه لكم. انتظروني بالفيديوهات الجاية، راح تكون أحلى وأحلى. أحبكم هواي، باي باي. وكامل المنتجات اللي استخدمتها راح تلقوها بصندوق الوصف، أو تلقون مثل باق صغيرة بصف عنوان الفيديو. باي باي.